بدم نديك وجنان. التي يتم حياكتها ضد رفاقنا في قوات الدفاع الشعبي المقاومين، ضد كافة الأسلحة المتطورة التي يستعملها المحتل، وخاصة الأسلحة الكيماوية المحرمة دوليا التي تستخدم بشكل شبه يومي ضد رفاقنا المقاومين في أوتارشين وزاب ومدينة. وإن هذه الأسلحة التي يحاولون من خلالها كسر الإرادة الحرة، إلا أنهم لا يعلمون إن الإرادة المبنية لأجل تحرير الشعوب المضطهدة لا يستطيع أحد أن ينيل منها، وإن إرادتنا أقوى من هجماتهم. ونحن اليوم وبفضل الإرادة الحرة التي أهدانا إياها القائد عبد الله أوجلان، وبعد فشل الفاشية التركية، استطعنا الانتصار مجددا على الإرهاب التركي في كافة مناطق الدفاع المشروع ومناطق شمال وشرق سوريا. ومن هنا ومن هذا المكان نطالب كافة الشعوب الحرة بالوقوف صفا واحدا ضد هذه المؤامرة الكونية، ضد القائد عبد الله أوجلان، وضد مناطق الدفاع المشروع. كون حرية الفكر ليست جريمة، وإرادة تحرير الشعوب المضطهدة ليست جريمة، وإن من الإقامة وارتكاب المجازر بحق جميع المكونات ومن يقوم بالقصف بالأسلحة المحرمة دوليا هو الإرهابي. وهذا ما تفعله تركيا في مناطق الدفاع المشروع ضد رفاقنا الجريلا وضد كافة شعوب المنطقة المتطلعين للحرية. كما إننا نعاهد القائد عبد الله أوجلان إننا سنزيد من وتيرة نضالنا الثوري حتى تحرير كافة الشعوب المضطهدة وكسر جدران إيراني. سنمضي على خطى شهداء الحرية حتى النصر أو